بونجور. اليوم حابة أقدم لكم وصفة كعكة الكنافة، بس أول شي بتمنى الكل يكونوا بألف خير. كعكة الكنافة بعتقد الأكترية سامعين فيها والأقلية ما بيعرفوا عنها شي. كعكة الكنافة بتتاكل مع الكنافة وكمان بتتاكل مع الجبنة، في واحد يحط فيه بقلبها جبنة أو يحط بقلبها بينات باتر مع جام او شوكوماكس، يعني شو بيطلع عباله بحط بقلبها وبحمصها كتير طيبة. ويلي عم بيحضر الفيديو تبعولي بتمنى يشترك معي بالقناة او يكبس على اللايك اذا حب الفيديو. لنعمل كعكة الكنافة بحاجة ل3 كبايات وربع طحين ابيض ناخلتن انا محضرتن، بحاجة ل3 ملاعق كبار سكر، بحاجة لملعقة صغيرة بيكنج باودر، بحاجة ل3/4 الكباية سميدة فرخة سميدة ناعمة، بحاجة لملعقة كبيرة وملعقة صغيرة خل أبيض، بحاجة ل3 ملاعق حليب بودرة. حليب المي ما بيسوى، إذا حدا بده يبدل الوصفة ما بتزبط، بده حليب بودرة. وبدنا كمان ملعقة كبيرة خميرة البيرة وملعقتين كبار زيت نباتي، وهون عندي كباية سمسم مش محمص بعده أبيض، وهون عندي ملعقتين كبار زبدة بحرارة الغرفة، وعندي نص ملعقة صغيرة محلب بودرة، وعندي نص ملعقة صغيرة ملح، وعندي كباية و3/4 المي فاترة. هلا هون انا عندي كباية و3/4 الكباية مي فاترين فطور مثل فطورة الشمس، حطيتهم بالميكروويف 25 سكند. لحط معهم خميرة البيرة دوبهم، ححط ال3 كبايات سكر، رح احركهم مزبوط، اتأكد انه الخميرة دابت عندي بالمي. وهلا رح خليهم شوي صغيرة على جنب لكن خلطت كل الباودر مع بعضها. هلا اول شي رح احط الطحين بجرن العجانة نيزلهم كلهم مع بعضهم. انا بتمنى تتابعوا هيدا الفيديو للاخر لانه كتير مهم، مش بس مهم تعرفوا المواد والمكونات والمقادير، كمان المهم تعرفوا كيف عجنتها لانه كتير دقيقة. وهيدا سميد الناعم حطيته مع الطحين، وهيدا حليب البودرة 3 ملاعق كبار، هاي البيكنج باودر ملعقة صغيرة. وهلا رح احطهم بالعجانة لحتى تحركهم مع بعض، وكمان رح احط الملح ورح احط المحلب. هاد التطيبات. هلا اللي ما بحب المحلب في ما يحط محلب، بس هي بتعطيها نكهة طيبة. دايما الاكل ذوق. هلا بدور العجانة على الخفيفة لحتى تخلطهم ببعضهم، تعملهم ميكس. هلا بهالوقت كمان رح نيزل الزبدة على الطحين، وهلا رح نيزل المي مع الخميرة والسكر على الطحين. كمان رح نيزل الخل الابيض. وهون بحاول نيزل الطحين، اذا لقيته على الجوانب ما نزل بالمشحاف. هلا رح قوي شوي سرعة العجين لحتى العجين يلم على بعضه اكثر.
بالاخر رح زيد الملعقتين الكبار زيت نباتي ليعطيها ملمس ناعم للعجين ويلم العجين كمان على بعضه ويضبه على بعضه. وبعتقد هلا ما بقى بدها عجن، صار لازم شيلها. هيدا الجاط يلي بدي احط فيه العجينه لتختمر، حطيت فيه ملعقه زيت نباتي وبدي امرغهم بالجاط حتى لي العجينه ما تلزق عندي بالجاط. وبهالوقت كمان بكون انا لوتت ايدي بالزيت لاقدر اشقل فيه العجينه. هيدي العجينه عندي هيك طلعت، بدها تكون رخوه شوي، مش مثل عجينه الفطاير ولا عجينه الخبز، تكون ارخب شوي. بشيل هيدي لحتى لي استحكم، وهالمشحف بشيله من حدي. وهلا بشيل العجينه. اوكي هيدي العجينه عندي بلوت ايدي بالزيت، اذا لوتها بالزيت بقدر امسكها احلى. هي رخوه شوي هيك بدها تطلع عندي عجينه الكنافه. وبحطها بقلبها شوي بالجاط لانه الجاط فيه كمان زيت، مثل ما قلت لكم اني مسحت دهنت الجاط بالزيت. بقلب العجينه فيه. وهلا بغطيها مشان ساعه لحتى لي بس شوفها خمرت يعني كبر حجمها بكون لازم اقرصها. هلا برجع لكم بعد ساعه. وهلا رح سكر على العجينه لتخمر. وهلا رجعت لكم من بعد ما عجنا العجينه قلنا ساعه. هلا بدي اقرص العجين. هلا خمرت العجينه عندي، لازم شيلها من الجاط. اول شي بحط شويه طحين، هلا بلتها شوي بالطحين وبقطعها. انا بحب زينه ليطلع كلهم نفس القياس، بحب اعملهم كلهم 3 اونص. وبدي كمان خليها لتختمر مرة تانية. بحط كمان طحين وبحط البولات على الطحين. هلا بقطعهم وبرجع بزينهم اخر شي، اسهل لإلي. هيدي عجينة الكنافة للحقيقة انا اللي ظبطت لها المكونات، المواد تبعولها والمقادير تبعولها. بتمنى تعجبكم، جربوها ورجعوا قولوا لي كيف طلعت معكم. هلا كل قطعة عجين بدي زينة 3 اونص ليطلعوا كلهم نفس الكبر. وطبعا بظبطها وبرجع بحطها على الطحين، بزيحهم شوي صغيرة عن بعضهم لانه هلا كمان بدي غطيهم بالشقفة ليختمروا. في عندهم مرحلة اختمار، مرحلة تانية. هلا قطعت العجين، كل وحدة كل عجينة 3 اونص طلعت، الا هيدي طلعت 2 اونص لانه هالقد طلع كمية العجين. وهلا لازم غطيهم بشقفة مشان 20 دقيقة وارجع لهم. وهلا قبل ما بلش بمد العجينة الكنافة لازم ظبط حد من السمسم. هون انا عندي كباية سمسم، يا بحط لها عسل يا اما بحط لها قطر، بس بما انه في عندي قطر جاهز انا رح استعمل القطر. رح احط لها 3 ملاعق كبار قطر، هاي ملعقة وهي 2، 3 ملاعق كبار قطر. هلا اللي ما عنده قطر في يحط عسل. هلا بدي احط ل3 ملاعق قطر
بدي احط بين الاربع ملاقع مي او 5 ملاقع. هلا بحط اول شي 4 وبحركهم. هول 4 ملاقع كبار مي. زيحة شوي هاي. هلا بدي احركهم لشوف اذا القطر والمي ببلوا السمسم. لازم عندي ينبل كل السمسم بالقطر لحتى يلزق على العجينة. بعتقد هالكمية القطر مع كمية المي كانت كفو لحتى تبللي كل السمسم. وهلا السمسم صار جاهز عندي. وهلا قبل ما بلش حط العجين على الصينية، كل صينية بدي استعملها لازم ادهنها اول شي بالزيت لو في عليها الورقة، لانه الزيت اول شي بيحمر كعب العجينة بيعطيها لون احمر، بحمصها. وتاني شي اذا كان العجين ملزق عليه طحين من تحت وحطيتها على الزيت بيختفي الطحين، ببطل عاطي العجين لون ابيض من تحت. فهاي اول وحده دهنتها زيت. كل ما بدي صينيه استعملها لازم ادهنها بالزيت. بلشنا بالاول. وهلا من بعد ما كان لي ربع ساعه على القد غيرت الساعه، انا مغطيتهم رح بلش فيهم. اول شي بحط لي طحين حدي، بحط شويه طحين احلى ما العجينه تلزق على الطاوله. وكمان بدهن الشوبك بفركه بالطحين وبلش فيها. ما لازم رققها كتير ولا لازم خليها كتير سميكة. هلا انا عندي هاي 3 بدي استعمل وحده منهم 3 سدات قنينه. بدي استعمل وحده لحتى اعملها بالرايمه. رح استعمل هاي الكبيره. هاي سدة جالون زيت. هلا بس اعملها، بس اقطعها يعني اعملها دويره، برقها شوي اذا جمعت معي. وهلا لازم غطسها بالسمسم. بعملها بايدي هيك، بس طبعا مش بتقل بنعوميه. هلا اذا معلقه منيحه عليها برجع بزيدها بالملعقه، بس اول شي لازم احطها على الصينيه. وفي احط عليها سمسم بظبطهم بكعب الملعقه قد ما بدي. بحط السمسم عليه قطر وما بخاف انه يهور رح يلزق. بفتكر هالقد كفو سمسم عليها. هلا بعمل تاني وحده. في اعملها بايدي اذا ما بدي اعملها بالشوبك، لانه العجينه كتير لينه. جرب كبسها بطرف صبيعي. اذا معلقه منيح عليها برجع بزيده، بس بعتقد هيك كفو انف.
وهلا بعمل غيره. هلا قطع العجين يلي عم يطلعوا عندي شو بعمل فين؟ انا عندي هون قطعة عجينة طلعت 2 اونص، بزيدن عليها وبضلني اعملهم بول بسكرها وبخليها على جنب، بغطيها بالشقفة لتخمر. كل ما زاد عندي قطعة عجين بزيدها فوق منه لتصير بكبر رفقاتها. وهيدي اخر عجينة عندي اياها، في منهم عملت لهم نقر بالنص وفي منهم تركتهم لحتى لي اشعكم الموديلين. إذا ما كان السمسم كفو على وجه الكعكة في يزيدها بالملعقة، بكعب الملعقة بكبس السمسم على العجينة، بس طبعا بطريقة خفيفة شوي على العجين حتى لما ترص عند العجينة. وهلأ بدي اتركهم ساعة، بدي غطيهم بالشقفة للعجين واتركهم بين 40 دقيقة أو ساعة حسب جو الغرفة ما يختمروا، بده يرجع يتضاعف حجمهم. برجع فوتهم على الفرن على حرارة 450 مشان بين 7 دقايق و10 دقايق على الرف تحتها. وهلا من بعد ما خلصت لازم غطي العجين بين 40 دقيقة والساعة حسب ما بيختمر عند العجين، لازم يكبر حجمهم يختمروا يعني. برجع فوتهم الفرن. وهلا انا غطيت العجينة هون ساعة، خليتها ساعة على القد، وهلا بدي ادخلها الفرن ناطرة ليحمى الفرن. او شي بحمل الفرن مزبوط على درجة 450. بفوت الصواني على الرف تحتها بالفرن، بيتراوح الوقت بين 7 دقايق و10 دقايق ليحمر كعب الكعكة. وهلا بقشعكم بس ظهرهم من الفرن. وهيك طلع شكل كعك الكنافة من بعد ما خبزتهم وظهرتهم من الفرن.